تخيل معي أن هناك حفل كبير ودبكة كبيرة جدا. رتبت هذه الدبكة من قبل منظم الحفل، حيث وضع الرقم 1 أول الناس، ودعا الشخص رقم 2 لينضم للأول، ثم انضم الرقم 3 لهم فأصبحوا سلسلة، وهكذا حتى تجمع مجموعة أشخاص خلال 10 دقائق وكونوا كتلة سمي بالكتلة 1. وبعد 10 دقائق حضرت مجموعة أخرى وانضموا إلى السلسلة فأطلق عليهم اسم الكتلة رقم 2. وهكذا تعاقبت الكتل حتى أصبحت سلسلة تتكون من ملايين الكتل من الناس حيث يدبكون معا. مئات آلاف أخرى حضروا للتو في انتظار فرصة تسمح لهم بالانضمام، كما أن هناك أناس يرتدون اللون الأبيض هدفهم تنظيم سلسلة الدبكة، لكنهم غير متعاونين فيما بينهم، بل على العكس من ذلك هم في تنافس شديد، فكل واحد منهم يريد أن يشرف هو بنفسه على انضمام كتلة جديدة من الأشخاص. لكن قوانين الحفل صارمة بهذا الشأن، فقد وضعت شروط تمنع خروج أحد من السلسلة أو التبديل، وكذلك تمنع انضمام الدباكين من دون كتل، كما ترفض انضمام الكتل من منتصف السلسلة، وذلك لتفادي إعادة ترقيم المنضمين. وظيفة المنظمين إنشاء الكتل الجديدة واختبار الأشخاص فيما إذا كانوا مؤهلين للانضمام من عدمه، وبعد تكوين كتلة جديدة من الأشخاص يقوموا بربط الكتلة بآخر كتلة موجودة في الدبكة. والتنافس الكبير بين المنظمين بدل التعاون سببه أن كل منظم سيحصل بمفرده على المكافأة في حال أنشأ كتلة جديدة وساعد من فيها للانضمام. وفائدة هذا التنافس بالنسبة لصاحب الحفل والذي تولى بدوره عن الأنظار منذ بداية إنشاء الدبكة هو ضمان التزام المنضمين بعمل اختبار جيد للأعضاء الجدد. في بعض الأحيان يقوم شخصان بإنشاء كتلتين في نفس الوقت حيث يرتبطوا معا بآخر كتلة في السلسلة، ومن أجل تحديد السلسلة الأطول يجب انتظار انضمام باقي الكتل، فإن تبين أن إحدى الفروع من السلسلة أصبحت أطول ولو بكتلة واحدة ستعتبر هي الأطول، ويعمل الجميع على هذا الفرع الرصين من السلسلة. وقبل أن نكمل أرجو الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب والجرس ليصلكم كل جديد. تنويه: قبل إكمال باقي الفيديو من الأفضل لك مشاهدة الفيديو السابق عن هل يمكن تزوير البيتكوين. يمكنك تخيل أن الدبكة هي نفسها سلسلة البيتكوين، وأن منظم الحفلة هو ساتوشي مونوكو المتولي عن الأنظار، وأن الأشخاص ذو الزي الأبيض هم المعدنون، وأن الأشخاص الدباكون هم المعاملات المالية. المفارقة هنا أن السلاسل الفرعية المهملة قد تكون تحوي نسخة من معاملة حصلت على مكان لها في الكتلة الرصينة، وسبب وجود نسخ متعددة من نفس المعاملة هو أن الشخص الذي قام بإجراء المعاملة بثها للشبكة على الإنترنت، ولكن اختلاف السرعة في شبكة الإنترنت من مكان إلى آخر جعل نسخ منها تصل للآخرين بأوقات متعددة. والشيء الذي يؤكد أنها مجرد نسخ من نفس المعاملة هي أن في كل معاملة ستوجد رقم المحفظة المرسلة والكمية المتبقية في المحفظة بعد إجراء العملية، وعندما تفوز إحدى النسخ من المعاملة في الانضمام إلى كتلة معينة ستهمل النسخ الأخرى، أما المعاملات الأخرى غير الموثقة ستنتظر دورها في التوثيق، وذلك بضمها إلى كتل أخرى. ربما ستتساءل: ماذا لو توقف التعدين والمعدنين عن العمل؟ بدون التعدين لا يمكن توثيق العمليات. تخيل أن الشخص ألف أرسل مبلغ بمقدار 1 بيتكوين إلى الشخص باء، وأرسل نفس النسخة وبنفس التوقيت إلى الشخص جيم. ستبث النسختان على الشبكة وتنتشر كل واحدة منهما باتجاه معين، ما يخلق ارتباكا بين الناس لمن يملك النسخة الأصلية، خصوصا وأن سرعة الإنترنت نسبي، وكون الفارق الزمني بينهما قصير سيصعب تحديد ما هي النسخة الأولى، وهذا ما سيعرض النسختين للشك وعدم الاعتراف. أما في وجود التعدين لا يقوم المعدنون بإدخال النسختين في نفس الكتلة، وفي حال وزعتا على كتلتين فستوثق النسخة التي كانت في كتلة قد ربحت لتكون جزءا من السلسلة الأطول، بينما تهمل الثانية. هذا المثال
بمجرد حالة واحدة فقط لمساوئ توقف التعدين. هنا يكون وظيفة المعدن إنشاء كتلة وإضافة أول معاملة إليها، حيث يحصل منها المعدن بنفسه على مكافأة التعدين، وهي معاملة يتم إنشاء العملات فيها من فراغ، ويكون ذلك بإيجاد رقم صحة عمل صالح لهذه الكتلة، ثم إيجاد رقم هاش مميز لآخر كتلة في السلسلة، حيث يكون هذا الهاش مكون من عدد كبير من الأصفار 60 صفر مثلا، ويكون هذا وفق بروتوكول معمول عليه. يعمل البروتوكول بمبدأ العد التنازلي للهاش، فعند إضافة كتلة برقم هاش معين يجب أن تكون الكتلة التالية تحمل رقم هاش أقل، أي عدد أصفار أكثر وصعوبة أكثر. ولأن دالة التهشير التشفيرية لا تعمل عكسيا، سيضطر المعدنون إلى عمل تخمينات كبيرة إلى أن يحصلوا على رقم هاش أقل من هاش الكتلة السابقة. عندما تطلق كمية جديدة من البيتكوين تسمى هذه العملية الكتلة المكافئة، إذ تخفض الكتلة المكافئة إلى النصف كل 210,000 كتلة، أو كل 4 سنوات تقريبا. ففي عام 2009 كان هناك 50 كتلة مكافئة، وفي عام 2013 كان العدد 25، وفي عام 2018 كان العدد 12.5، وفي مايو من عام 2020 انخفضت إلى النصف إلى 6.25، وسوف يستمر هذا النظام حتى عام 2140، إذ سيكافئ معدني البيتكوين برسوم التحويلات التي سيدفعها مستخدمو الشبكة، وستتكفل هذه الرسوم بتحفيز معدني البيتكوين على تعدين المزيد من الكتل وإبقاء الشبكة مستمرة. والفكرة هي أن التنافس على هذه الرسوم سيبقيها منخفضة بعد الانتهاء من انقسام البيتكوين. يوجد حاليا 18.7 عملة بيتكوين في الوجود، ويتغير الرقم كل 10 دقائق تقريبا، حيث يتم تعدين كتل جديدة. تشير التقديرات إلى أنه يتم تعدين 900 عملة بيتكوين جديدة يوميا، وفي المتوسط يتم تعدين 144 كتلة يوميا، ويحتوي كل منها على 6.25 بيتكوين، بينما يوجد حاليا تقريبا 2 مليون عملة بيتكوين متبقية سيتم تعدينها خلال قرن من الزمن. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب والجرس ليصلك كل جديد.